ولك بدي اخذك على مطاعم سوبر تشيكن في شارع ال30. يلا سوبر تشيكن سوبر تشيكن سوبر تشيكن. ولك قلبنا منيح اللي وصلنا بسلامة. يلا يلا نط نط. يما افهم ليش اليوم عم تقول الايام مشخصة؟ طبعا مشخصة. ولا بدك افوت على مطاعم السوبر تشيكن وانا مبهدله؟ بدك الناس بكره يفضحوني ويصيروا يقولوا ابتهاج فايته على مطعم سوبر تشيكن مبهدله؟ ولا كذا ما بصيرش. يلا امشي امشي خلينا نشوف شو في عندهم اكل. السلام عليكم. اهلا ست ابتهاج، كيف حالك؟ والله الحمد لله انا مليحه بس بعرفش عن عبد. الحمد لله منيح بس تاكل. شو حابين تاكلوا؟ والله كل شيء كل شيء بديش اخلي شيء لاكل. كل شيء يا ابتهاج. اقول لك بدي افوت علي اجهز بيتي. يا مين مرحبا، يلا تفضلوا فوتوا. اهلا وسهلا. ولك انا صاحب المطعم، شوف شو بدي اساوي. يا هلا. شايف؟ كبسه بفتح الكاس. هسه وين؟ على المطبخ. شايف؟ مطبخ مركزي المطاعم سوبر تشيكن. شوف شوف الدجاجه يما وك شوفك نفسي اكلها من هسه قبل ما ابهرها. شوف النظيف يما الدجاج هذا بطعموه بسكوت بنام بصحى زينه. جوعت اصبر شويه. مو من الريحة اصبر. المنظر بشهي الحال. الله كيف خال بتموت على الخال. الخال يا ويلي على الخال. يلا ايوه حط ايوه اعطيني فخده ولك هات اعطيني فخده كمان. كيف طلع كيف صار. اعطيني ولا اعطيني كمان. اعطيني حط هون. ايوه يا حبيبي. ايوه طلعت. شايف كيف؟ طلعت نظيف. انا بدي اخليك تاكل هسه. طلع شوفي كيف صارت يما. هاي فخدة. يلا ها يلا بدي نعبيها بدي اخليها هيك تقرش قرش هسه. ايوه يما تعال ايوه دير ايوه ملح. ولك هاي بطاطا طازه والله وقف تقرش قرش تقرش. ولك بدك تاكل هسه. اصبر شوي يا حبيبي على البهارات. نو. يا بيي هسه الاكل من عند مطعم سوبر تشيكن غير ولا تتلمض ولا عبالك. هاي الاكل قدامك هسه فرجيني عاد عضلاتك وكل. ولك انا من وانا طفله صغيره واني اكل عند مطعم سوبر تشيكن. بس انا حبيت اجيبك اليوم يما هون على شارع ال30 عشان تشوف الاكل على اصوله. يلا تشوف البروستد وقت تشوف هاي سلطة هذا الملفوف وقت أذكى من هيك ما في. طلع بدي هاي تعتبر مقبلات يمي. يا سلام بديش اكل كثير بس بدي ادق بالبطاطا. وقت حط البطاطا طلع تقرص قرش. كيف؟ يلا خذ هاي وكل. حط استنى ولا هاي منفجع. حط شو بدك. هاي في خردل وفي كاتشب وفي مايونيز. حط اللي بدك اياه. يلا اشوف. يلا يا يما يلا كل. حط تكترش يما. ايوه روح. هذا انفجع الولد.
خليها تاكل، انت روح اوصل دبليو سي وارجع. مين هاد دبليو سي؟ التواليت. ولا تحكي عربي؟ يعني بدك تخليني احكي ها؟ روح. حمام. روح خذ راحتك، روح اتحمم اتحمم. Look at the top of his head. Look at his lips. Look at the top of his head. سوبر تشيكن. هذا شهر 30. Look at the top of his head. Look at his lips. ان شاء الله ما يجي الولد هذا. كريسبي. هذا الولد عصب الحمام. يعني يقول لي تواليت. دبليو سي. يحكي انجليزي. الله ده كان جاب الغداء. كول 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 كول. وك بقرش جرش بقرش جرش جرش بقرش. طلي سلطة. خلص ليه؟ نزلوا مش قادر اقاوم يما خلص كفيكي فوق ما انت استغليتي رحتي على الدبليو سي. صارت بدها الواحد يضطر. ها شفت كيف؟ فقعت. طلع المنظر، وقت طلع المنظر عند سوبر تشيكن. طلع وحتى الكولا غير عندهم. طلع يا حبيبي ولع. لد الرغوة يا حبيبي. ها يا سلام. ولك ايوه اشرب طري عشان نمر نسحب كمان مرة. اسمع، مش مروحين اليوم من عند سوبر تشيكن شارع 30. وين انت يا ابتهاج؟ والله شارع 30. تبين انا وعبد.
دقيقة بدي اروح اجيب مي واجي، بدك شيء؟ جيب لي معك كمان 10 فخاد وسفينتين وكولا ماشي؟ ماشي. كتر يمه بسرعة. يرجع ما يلاقيش شيء يا استاذ. يما هاي ضيافة من المحل. طبعا ضيافة من المحل، ليش يعني في شيء عليهم غريب؟ يعني مطاعم سوبر تشيكن يما معروفين بالكرم، بحطوا الوجبة وبنفس كل قد ما بدك، ونقص بزودوا لك، وقت تطلع قديش بحطوا بطاطا، تطلع وكل القطعة عن جاجة. أنا وأبوك بالزمانات كنا ناكل الوجبة الوحدة ونشبع اثنين. ليش؟ تعرف ليش؟ لأنهم بسخوا بحطوا بنفس. ما بقول للواحد كلوا ضريته ألف صحة وهنا. بعدين اسمع، أنا هسه بدي أعطيك رقمهم ماشي، بس إحنا طالعين بنعطيك رقمهم عشان يجيبوا لنا إياه على الدار دليفري ماشي، بيجيبوا لك إياه بس يدقوا الباب وأنت بس تطلع تحاسبهم بس ماشي. يلا كل كمل. يما مالك أول مرة بشوف أمي وهي شبعانة. مالك يما؟ مش قادر يما، مش قادر أكملها يا يما، والله تعبت. يا بيا بطني انفجرت يا يما. فزرتي؟ والله انفجرت يا يما. ما ظلش وسع يا يما، مشان الله ما ظلش وسع. مش قادر اقاوم الطعمه يا يما، مش قادر اقاوم. كلي سوبر تشيكن يا يما خلهم يجيبوا لي الفاتورة. ليش؟ خلهم يجوا يشيلوني على الكاش. مش قادر يا يما، مش خلص مشان الله. مين بده يشيلك انت؟ مش قادر يشيلوني. هات حبة بطاطا يا يما، هات يا يما، خلهم يجوا يشيلوني. مش قادر لا يما، خلهم يجوا يشيلوني على الكاش يما، بدي اروح احاسبهم. فكرني شوية. مش قادر لا يما ما بقدر، خلص ما بقدر خلص يا يما. روح مشان الله، خلهم يجوا يحاسبوني هون يا يما. مش قادر. سوبر تشيكن بقرش. يا يما احتريت ما قدرت. هي هو. يا بيا تعالوا هي. سوبر تشيكن مين هذول يما؟ يما هذول يودوك على الكاس. شو؟ على الكاش؟ خلص اتركوني. نزلوني صحصحت. على الكاش بتودوني؟ خلص صحصحت، الله يعطيكم العافية. الله يسلمكم. الكاش يما يا يما، مش قادر يما. سوبر تشيكن خلينا قاعدين. خلينا هسه بنضل قاعدين، بس يما مش قادر اكل، والله مش قادر. انا بس اسمع بتشيل في الكاش خلص بطمن. خلص. هاي شيء عندي راحة الكاش، لاني بعرف شو اسعارهم، فهمت شو اسعارهم طريقة. سوبر تشيكن مطعم سوبر تشيكن، قرب شارع 30 مقابل ناصر سنتر. خدمة توصيل 0791 06 1006. قرمش.